عرفتي غادي نحكي لكم الجو كيفاش داير برا دابا في الدوار. الناس ديال الدوار هنايا عرفتي واحد الهدوء بحال الله يستر، بحال شي عاصفة غادا تضرب هنايا ولا شي حاجة. عرفتي الهدوء، بنادم كتلاقى معاه ماشي داك بنادم اللي كيكون يضحك معاه كتلاقى معاه وهادي باشوش في الوجه ديالو. عرفتي بنادم تيبان لك بنادم مقروص، بحال الله يستر شي حاجة غتوقع ولا هادي. طلبوا من الله السلامة، طلبوا من الله السلامة. الصراحة الله كاين شي إحساس خايب، ولكن الحمد لله على كل حال. خرجنا دابا، خرجت دابا انا مشيت لل pharmacien، خديت دواء السخانة على حساب الوليدات صغار، ونطلبوا من الله السلامة، نطلبوا من الله السلامة يا ربي. تلطف العباد ديالك يا رب.